اقعد بس بعد اذنك بس 3 دقايق هجيب لك بس الفلوس بقيته خلاص ماشي انجز بس بابا بابا تعالى بعد اذنك كل ما عايز منك حاجه بس سريعه ست ست ايه ده؟ مين ده؟ ده ايهاب ايهاب مين ده؟ ايهاب الكلب كلب ده غلبان قوي والله ايه ده بقى يا عم بقى؟ ايه يا عم بقى ده؟ ايه يا عم انت بتعملوا فيا ده يا عم؟ طب والله غلبان يا عم ابعد عني انا غلبان ارجع ورا كده طب تعالى يا عم لا تعالى بص يا عم ارجع ورا بقول لك ارجع ورا بالكلب ده ارجع ورا تعالى بص يا عم ارجع ورا بالكلب ابوس ايد امك ارجع ورا بيه كده حاضر يا بابا تعالى يا ابني تعالى يا ناقصه تعال تعال اه ده خلاص بقى حته حيوان امك قطط وانت كلاب وده جايبه ايه ده بقى تعمل بيه ايه؟ ده حراسه حراسة على مين؟ حراسة من مين؟ من أي حد؟ الله يكرمك بس هات 1500 عشان أديها لك إيه إيه؟ 1000 إيه يا أخويا؟ 1500 معلش أه أه أقعد يا سيزر معلش ارجع ورا طيب معلش 1500 ما تضايقوش طب ارجع ورا 1500 ما تضيعوش وقته ده طب ارجع ورا يا محمد والله أهو ارجع ورا أنا واقف عشان الناس تعالى يا سيزر تعالى يا سيزو تعالى يا حبيبي يا هوبا تعالى أه أه 1500 ما تضايقش يا عمو ده اللي بس بس ده بس خدني يا محمد بس اه انت هتهددني بالكلب هتجيب 1500 ولا تسيبه ورقم التراب يا سيدي 1500 هتجيب كده زياده محمد يا ابن الكلب يا عرس يا ابن الكلب يا عرس وحياة امي افرجك وحياة امي ده هتبقى افرجك اقعد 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 هات 1500 راجل عايز يمشي 1500 يا ابن الكلب انت جاب كلب انت بتهاجم عليا بيه بتهاجم عليا بالكلب طب ماشي هسيبه هسيبه ورب العز اسيبه والله يا محمد افرجك مفيش طرد من البيت والله يا محمد مفيش طرد من البيت مفيش طرد من البيت اه ماشي وفي ماشي ده كل اسبوع مش هينفع هينفعني يعني انت كده راجل روح سلم على عمه يا ابن الكلب يا عرس يا ابن الكلب خلاص خلاص والله ما اسمع فرجك يا محمد والله ما قصدي طب والله حبك طب والله عارف الباصه دي حبك ارجع ورا بالكلب يا ابني سلم عليه وامشي امسك يا عم كلبك لو سمحت يا استاذ خلاص يا استاذ خلاص يا استاذ خلاص حسابك عندي انا حسابك عندي يا ابوش وحياة امي لا فرجك وحياة امي لا فرجك يا محمد خلاص امسك يا باشا خلاص تعالى امسك تعالى امسك